سلام سلام الحباب الاصحاب المحبين، مطبخ دليله او ديليس دليله. هذه غيبه يا دليله، عدتي ما تبانيش. ان شاء الله راكم كامل كامل لاباس ان شاء الله يا ربي. دائما الصلاة والسلام على رسول الله. هنايا يا البنات يا الاخوات، اي واحد راه يشوف في الفيديو نتمنى ليه ان شاء الله الصحة والراحة ان شاء الله. هنايا خممت، يعني الله غالب ما عنديش الوقت باش ندير يعني فيديو. هنايا راح ندير لكم جولة في المحل تاعي ان شاء الله، نتمنى لكم تزوروه في محل اللمسة الذهبية. هنا هذا هو المحل، وش راه عندي في المحل حاليا نوري لكم يعني بالتفصيل وش عندي. هذا هو الكاطو اللي راه موجود عندي حاليا في المحل. هنايا عندي الكروكي، حلوة يعني كاطو الكابريسا، وهنايا النقاش الغريبية، les petits fours، يعني كاين بزاف حوايج متوفرين في المحل. نتمنى لكم ان شاء الله تزوروه. هذا الميلفاي الله يبارك، يشهي، ميلفاي بنين. اروحوا المحل اللمسة الذهبية ذوقوا الميلفاي تاعي. هنا عندي الصابلي، هذه حلوة الطابع، وهنايا عندي palmier، المقروط، مقروط ال four. هنا شوفوا ذيك البسبوسه تشهي الله يبارك. عندي petit pain وال croissant. وعندي soufflé mexicain. وهنايا عندي مقروط المقلة، عندي تشارك العريان المبرجة. وهنا عندي شوفوا ذاك اللمبوط الله الله يشهي. عندي الكروكي، وهنايا راكم تشوفوا هذا الكروكي، شوفوا كيف راني دايرته في les boîtes. يعني راه موجود، يعني هنايا وش تحوسوا تلقاوه في محل اللمسة الذهبية. واللي يحب اللي طالب، يعني راني هنايا موجودة في كل حين، في كل دقيقة تلقاوني هنا في المحل. اللي طلب والله اللي يجي يشري مرحبا بالجميع. نتمنى لكم ان شاء الله عجبتكم هذا الوصفات وهذا الكاطو، وان شاء الله نتمنى لكم تزوروه في اقرب وقت. وسلام.